ولا بعدنان، لك يخرب بيتك فلتني، لك لا بعدنان بعدك لا تشدني شعراتي. الله لا يوفقك والله نشرقك اثنين. يخرب بيتك يا ابن شليتي، لهون لك ما تفوت، عم بفتح live عمري. لك تعالي هون. يخرب بيته عدنان. رح يصدقوا انه في حدا جنبك. ليك رح اقول لك على شغله وحده والله والله ما شاء العظيم. الله عليك، يخزي العين يخزي العين، رح دق على الخشب. ما شاء الله ما شاء الله. دقي دقي بسرعه دقي. دقينا خلص. والله ما شاء الله عليك. تسلمي لي. انا لما كنت دير الكاميرا العالم تفكر عن جد في مرة وختيار عم يتقاتلوا، وتلاقي live ي فوق ال 25، بس انا ما عاد ارتحت اني ما عم طلع وشي، وقلت بدي اطلع احكي كذا. حلو. ايه لازم انه بتطلع تصير تحكي يعني. والله عن جد ان شاء الله الله بيوفقك وتصير ممثل مشهور هيك، بنشوفك لك هيك. لك تسلمي لي. ليش ما عملتي لي follow لهلا؟ ليش ليش؟ لك تكرم عيونك احلى follow. يخرب بيتك، بدك تحاكيني على خاص مشان ابو عدنان، الله لا يوفقك. الله لا يوفقك بنشيل بناتي هاي. يخرب بيتك ما بشليك على المطبخ يا ابن الحرام، لبعد تفوت لهون، قلت لك ال live live ي. يا الله. يخرب بيتك عملت لي follow، يخرب ما راح ردوا تقبريني، بدك تحاكي يا ابو عدنان، ابو عدنان عم يمسك الجوال، يخرب بيتك، انا شو بفهمني بالجوالات عمري؟